Hello everyone، مرحبا بكم في vlog جديد. صباح الخير. What the fuck خوتي. Bon، قبل ما نبداو ال vlog بغيت نقول لكم واحد ال plan، وهو انكم الخمسة الاولى اللي بارطاجاو la vidéo، يعني كتبان لي واش بارطاجيت، تقول لي تقدخ عليه، تقول لي بارطاجيت، انت ما بارطاجيتيش. Bon، تبارطاجي، غادي تهبط لتحت، غادي تكتب سميتك وفين ساكن، انا غادي ندير لك dédicace في الفيديو الجاي. بنادم كيلقى فوقاش يدوز. Okay baby، so الدراري هذا قال لي واحد الصديق جا عندي، قال لي في الفيسبوك خويا bon plan زوين هذا باش هكا نشجعوا بعضياتنا. Okay let's go. وجدوا شي لعيبة خذ ناكلوها. Okay ناري واحد الخبزة هنايا يابسة خوتي. اسمع اسمع، شوفني الوالدة ديرني في الجورن، حطوها هنا تزيد تيبس. Bon على ما يوجد اللعيبة. Donc نهار الاثنين كنت غادي نلوح هذا ال vlog، يعني كنت غادي هذا مشات كاميرا، مشات الكاميرا وشرينا كاميرا وضاخ. Donc c'est ça داكشي علاش سيمانه ما لحت حتى لعيبة. و يعني كنت غادي نلوح قبل مور داكشي، كنت غادي نلوح نهار après، يعني من شريت هاد اللعيبة هادي اللي كتشوفها، من شريت اللعيبة صافي مشيت عند واحد البنكه، يعني مشيت دابا حد الان راه ما عارفش عند من غنمشي، نقول لكم علاش. حيتاش مشيت عند بنكه نهضر معاها، بديت نصور وكذا واللعيبات، دخلت ال sécurité قال لي ما تصورش، ما عندكش الحق تصور. يعني ما بغيتش، انا بغيت ندخل، يعني ما نبينش راه هاز الكاميرا، بغيت فقط ندخل وتا لداخل. عندنا هذا شاف عندي هازها في يدي، يعني مفلوغي كدا اللعيبات، قال لي لا خويا ما تصورش، ما عندكش الحق. C'est ça قلت له صافي okay، انت كتصور بحال هكا دابا، هادشي اللي كنصورو دابا في الصباح راك تصورتو واحد النهار، من خرجت صافي وقعد بلا. وكنت عاد ندير مع واحد الدري يعني خدام في واحد القنت، ما بغيتش نقولوا دابا حتى واحد البليصه زواونه، ويعني يستافد منها الجميع كدا العباد. صافي غير دعني ولد الحرام، دعيتك الله هذا النهار نساينو شي نهار هذا. Bon c'est ça دابا غادي نفطروا العيبات كدا ونخرج، نخرج نشوف عند من نمشي. لقيت عند من نمشي هي هذيك، ما لقيتش عند من نمشيش صافي غنضربوا دويره هنايا، نطلعوا كدا نوريكم مناطق مناطق وانا معكم. Okay ناري وليت عزي، نهار عملنا نهار واحد، ها والله عزي عزي عنده ستيلو. الدراري البنكه اللي مشيت لها ديك المرة، ما نقول لكم سميتها باش من هذا، نحاولوا نمشيو لشي بنكه اخرى هاد النهار، نشوفوا شي. يعني مشيت لواحد كاين BMCE BMCI كدا اللعيبات، انا نمشي عند شي وحده، المهم شي وحده هاد النهار ونشوف لا طلعت لنا هي هذيك ما طلعاتش. حيت صعيبة الصراحة، vraiment صعيبة هاد ال plan، هاد البلانات ديال تمشي عند الناس تقول لهم خويا كي درتي خدمتي، صعيبة شوية. Bon c'est ça نمشيو نتوكلوا على الله ونشوف. Sinon bon مرحبا بكم في فاس، في فاس الا جا شي حد مرحبا به، بيبي عليا انا نخرج نتعرض ليه، ما عندكش شي نتبات مرحبا. القلب بيض، القلب هنا ولا هنا بعدا، عندك غير من الكاميرا حموي. الله. الله يحفظك اخويا. ها خويا جهنم. اصبر اصاحبي. واي قلت لك انا راكب. اسمح لي. فين غادي؟ انا direct. انا direct ماشي. المهم فين ما مشيتي انا معاك. نيش. لا انا غادي هابط. ويلي هابط لتحت. حتى حنا هابطين لتحت. وقف ودحر. شدي كنت عندي خاسر. واه داكشي اللي كنحسب غير بدماغي. صافي اخويا سير على الله. درهم جوج ثلاثة أربعة. حطنا هنا. حط ولد الحرام. زيد زيد زيد. قال لك فرصة 5 دراهم. نخلص 7. زوين عندك تاكسي عمي. عندك زوينة تاكسي. شكرا خويا الله يحفظك. الله يحفظك شكرا. بيس ليك الله يحفظك. هيا بنكا نشوفوها على كتاب. ها؟ ما يخليكش ما خلانيش نقول له اخويا ناري الحبس. لا Bon الدراري رجعنا يعني هاد البنك اللي عاد شو دابا دخلت لها قال لك sécurité لا كدا ولقيتها déjà عامرة قال لك ما عندهمش الوقت وخلاها كبور. Oui ما كاينش معامل. Bon بحال هادشي صعيب الصراحة يعني درت ال maximum حاولت نقلب كدا العيبات. شنو غادي نديرو وهو انه حتى خصنا في الحقيقة نجلسوا مع الواحد déjà نكونوا organisés déjà نكونوا دايرين معاه الوقت وعاد هذا نجلسوا معاه ونهضروا. Sinon هكا نبقاو غنخربقوا. تمشي عند الواحد هكا خص ضروري باش يعطيك الوقت فهمتي. انا نجحات اللعيبة الاولى قلت ما نعرف هذه تنجح ساعة صعيب. كنت داير مع واحد الدري خدام في centre d'appel يعني يعطينا les informations كدا اللعيبات. صراحة هذه خدمة زوينة من هاد المباراة يعني هو من l'expérience ديالو كنا زعما غادي نعرفو كدا mais ما جاش. غادي نقول لكم انا الدراري اللي بغاو يخدموا يقراو كاع يمكن لك تخدم وتقرا en même temps. وهو يعني centre d'appel يمكن لك تخدم فيه يعني بالباك فقط بالباك ويكون عندك français مزيان. وال salaire ديالو من 3500 درهم plus les primes donc كتوصل لك واحد 6000 درهم 5000 درهم في الشهر. اذا انت الا كان عندك فقط الباك وكتهضر مزيان في ال français او لا l'anglais او الالمانية يمكن لك تمشي centre d'appel وتدبر على راسك. كما كنقولوا يعني دابا انت في المغرب هنايا خصك دير ما امكن باش تجيب الفلوس، غير ما ديرش شي حاجة اللي محرمة وخطيرة داكشي ما كنهضرش عليه. يعني خصك تكون نزق ما تقوليش وشي دار فلوس وبقيت غير انا. لا انت خصك دير الفلوس. يعني واحد المثال يقول لك ان اموت غنيا او ان اموت وانا احاول. يعني خصك دير ال maximum ديالك ودير الجهد طن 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 طن. Bon قبيلة عيط لي واحد الدري واحد الصديق عي لاقينا مع واحد يمكن ingénieur ولا responsable شي لعيبة. المهم نمشيو عندو نهضروا معاه وكذا يعطينا les informations هكا مزيان. هكا تكون déjà منسق معاه واحد الموعد وتجلس معاه فوق الطابله تقول له تهضر معاه هكا حسن. Bon c'est ça. ما تنساوش j'aime commentaire partagez la vidéo. ماشي غير حيتاش ما وصلتش لداك الشيء في هذا الفيديو هذا ما دير لي dislike، راه صراحة راه درت ال maximum هذا جهدي هو هذا. OK bébé allez ciao. كي تنسى مازال ما برات شيت ميلان وكاع ما بغات علمتني امي واخا كاع ما قرات ما في المدرسة لقينا غير بناس خاصك ديبلوم باش تجيب صادر في الزنقة وديباني راسك تعلم كي تعوم.